واش تشوفوا هنا؟ تاكو الصغار يهبلوا. اليوم نوريكم سر الطعم اللي يخليهم يذوبوا في الفم. المقادير بسيطة: فرينة، لحم مفروم، جبن، بصل، توابل، زيت وحليب. كلش سهل ومتواجد. نخلطوا المقادير ونعجنوا مليح حتى تجينا عجينة طرية. نخلوها ترتاح شوية حتى تخمر مليح. نبداو بالحشو: بصل وثوم، نحمرهم شوية في الزيت. نزيد اللحم المفروم والتوابل ونخليه يطيب مليح حتى يجي بنين. نحلو العجينة رقيقه ونقطعوها دوائر صغار. نحطوا الحشو والجبن ونغلقوهم كما تاكو الصغار. نقليوهم في الزيت حتى يتحمروا ويولوا مقرمشين. شوفوا النتيجة، يذوبوا في الفم ويشهيوا بزاف. اذا عجبتكم الوصفة ديروا اشتراك وخليوا لي commentaire باش نزيد نمد لكم وصفات.